السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بقى ان شاء الله فرح جايبة وصفة جميلة جدا جدا. هي عملتها امبارح، بصراحة انا دقتها ما صدقتش، قلت لها لازم تعمليها عندي في القناة عشان الناس تشوفها. الوصفة دي سهلة جدا ومش هتصدقوا، بمكون واحد فقط لا غير. مش هتصدقوا بجد والله، انا ما صدقتش، لان هي عملتها طبعا وانا نايمة، وقمت الصبح اتفاجئت بيها. هي متعودة طبعا ان هي تفاجئني بقى وتعمل لي سربرايز كده كل يوم الصبح بحاجة مختلفة. انا ما صدقتش المكون اللي هي عاملاه بيها. هتعملها دلوقتي قدامكم وتوريها لكم، وانا متأكدة ان انتوا كلكم هتعملوها ان شاء الله. يلا يا فروحة ابتدي. اول حاجه باخد الاوريو، معايا اوريو ولبن. هكسر الاوريو في اي حاجه فخار. بالمناسبة انا عايزة اقول لكم ان الوصفة دي بتتعمل في الميكروويف، يعني هي تنفع في الفرن العادي يا فرح؟ لا، في الميكرويف بقى. فمعلش بقى، يعني هو ده الشرط بس الوحيد اللي فيها، او الحاجة الوحيدة اللي فيها اللي هي ايه، ممكن تكون غلسة شوية. بس كده. بحط شويه لبن. بتحطي قد ايه لبن؟ ده زي ما هما حابين. الكمية اللي يقدروا ان هما يكسروا فيها يعني. انا عجبتني جدا جدا لدرجة ان والله مش بقول لكم عشان حاجة، بس فعلا عجبتني جدا لدرجة ان لو جايلك ضيف ومستعجلة تقدري تعمليها في دقيقة. هي بتاخد دقيقة واحدة فقط. هزود شويه لبن. طب انت ممكن تسيبيها شوية تبوش يعني في اللبن ولا ايه؟ ممكن. الكمية دي حوالي قد ايه يا فرح؟ باكوين اوريو وعلى تقريبا نص كوبايه لبن. هو طبعا الفيديو قصير جدا والوصفة سهلة جدا جدا، بس انا للأمانة حبيت ان انتوا تعرفوها لان عجبتني قوي. هو عندي بالمنظر ده. دلوقتي هحطه في الميكروويف لمدة دقيقة. هطلعه. شكلها بعد ما طلعت بقت كيك اهي، وطعمها كمان فظيع. اتمنى تجربوها، متنسوش تقولوا لي رايكم في كومنت، ومتنسوش تعملوا لايك، واللي لسه جديد على القناه ما ينساش يعمل سبسكرايب ويفعل زر الجرس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.